سلام، كنتمنى انكم كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نهضر معكم فيه كأخ الخوت الصغار، نعطيكم فيه واحد النصائح اللي قيمة وقيمه بزاف. donc اول حاجة، خذ شي ورقة وستيلو ولا حاول تعقل على هادشي اللي غنقول لك، حيتاش مفيد وغادي ينفعك في بزاف ديال الحوايج وغادي نختصر لك بزاف ديال الامور. donc هاد الحوايج اللي غادي نقدر نهضر لك عليهم اليوم باش انك تقدر تفاليدي كاع les modules ديالك، فهما ساهلين بزاف. يكفي حاجة واحدة منك، هي انك تكون منضبط. donc باش تكون النصيحة شامله، خاصنا كل module ونهضروا عليه بوحدو، فاهمين؟ حيت ماشي كاع les modules فيهم نفس الخدمة ولا نفس الخدمة خصك ديرهم في كاع les modules. لا، كل module وعنده الخدمة ديالو بوحدو. فحال دابا مثلا ال maths، ال physique وال chimie، هاد ثلاثة ديال les modules الخدمة ديالهم بوحدها. La biologie cellulaire وال histologie embryologie، هاد جوج ديال les modules الخدمة ديالهم بوحدهم، و la géologie الخدمة ديالها بوحدها، و la langue خلاص، هذيك راه module اللي ساهل بزاف، راه يمكن اي واحد يفاليدي، يكفي فقط شي شوية ديال الثقافة عامة وغيجيب الله التيسير. donc قبل ما نبداو الفيديو ديالنا، غنوجه واحد الرسالة اللي قصيرة بالنسبة للناس اللي intéressés ب les cours de soutien وباغيين يجيبوا نقاط اللي متميزه. يكفي انكم تواصلوا معايا على الواتساب باش نشرح لكم مزيد من المعلومات. اثمنه جد رمزية وكاينين حتى تسهيلات بالنسبة للاداء. مرحبا بكم. donc اول module غنهضروا عليه هو ال module ديال la langue et la terminologie. هذا ال module ساهل بزاف. علاش؟ حيت في les examens ديالو شنو كيعطيكم les questions؟ كيعطيكم les questions، كيقول لك جبد لي مثلا les personnages de texte، جبد لي le thème de texte، جبد لي مثلا la source de texte، le titre، شنو هما les constitutifs ديال lettre، شنو هي la lettre motivation. يعني داكشي اللي كتقراو في القسم، داكشي très simple. مثلا le thème، شنو هو le thème؟ يعني النص علاش كيهضر. واحد النص كيهضر مثلا على فيسبوك، تويتر، مثلا انستغرام، ainsi de suite، فتقول لي ان le thème informatique ولا le thème social media. ولا كان مثلا واحد le texte كيهضر على la technologie et cetera، غتقول لي انه le thème technologique. فاهمين؟ داكشي ساهل بزاف بزاف بالنسبة la langue et terminologie. بزاف ديال الناس كيحاولوا انهم يفاليدوها بنقطة اللي طالعه، مثلا 17 ولا 18، باش هكا كيحاولوا يطلعوا النقطة ديال ال semestre ديالهم. بحال مثلا الا فاليديتي les autres modules غير ب 11 وفاليديتي مثلا هذا la langue ب 17، فراه غادي تسمى فاليديتي ال semestre ديالك كامل ب mention. فاهمين؟ يعني شفتوا، راه نقطة واحدة طالعه و les autres modules فاليديتيهم غير بنقطة اللي عاديه، ها انت وليتو فاليدي ال semestre mention. حاولوا انكم تجيبوا ال mention ما امكن في les modules. هذه بالنسبة la langue et terminologie. بالنسبة la biologie cellulaire وال histologie embryologie، هادو les modules ديال صحاب التخصص ديال la biologie. هاد les modules كيكونوا شي شوية فيهم الخدمه، كيكونوا شوية فيهم les questions بزاف. علاش؟ حيت كيف ما قلت لكم، هادو التخصص ديالكم، يعني خاصهم يجبدوا منكم الكبيرة والصغيرة ويعرفوا انكم واش ضابطين المادة ولا ما ضابطيناش. هاد les modules بالضبط وبالخصوص في la biologie cellulaire، فهي موديلات كتعتمد على الحفاظه بالنسبة اللي كبيرة وكتعتمد على الفهم ايضا. donc باش تقدروا تفاليديوها في هذا الوقت اللي تقريبا نقدروا نقولوا انه مشى شي شوية الحال، فغادي خاصكم تخدموا بزاف ديال les examens فيهم وتخدموا ايضا les TD، زائد انكم تحفظوا ال polycopié عن ظهر قلب. يعني les modules كيف ما قلت لكم اللي كيعتمدوا على الحفاظه. بالنسبة لل histologie embryologie، هادو des modules اللي كيعتمدوا شي شوية على الفهامه، يعني واحد 50% حفاظه و50% اللي فهامه. donc تنصحكم انكم تحاولوا تقراو ال cours ديالكم مزيان، تعرفوا les schémas ديالكم مزيان بالنسبة لل histologie وال embryologie، حيت كيسولوكم في les schémas. كيعطيكم مثلا جوج ديال les schémas، كيقول لك il s'agit quoi مثلا، يعني شمن tissu كتهضر عليه، خصك دير la comparaison بيناتهم و et cetera. هادشي كامل كيكون انطلاقا من الفهامه، يعني ملي كتكون فاهم واحد الحاجة راه كتقدر تعبر عليها واخا يكون عندك مشكل ديال la langue. ندوزو دابا نشوفو les autres modules. دابا على ال maths. Physique و chimie. هاد les modules كاملين كيعتمدوا 90% على الخدمه، يعني خصك تعرف les techniques، تعرف كيفاش كنجاوبوا على الاسئلة ديالهم، تعرف شنو المطلوب منك، تعرف كيفاش تخدمهم. هادو هما les modules اللي كنديروا فيهم les cours de soutien بواحد الثمن رمزي. كنحاولوا نخدموا معكم فيهم ال cours بطبيعة الحال، وكنحاولوا نخدموا معكم فيهم بزاف ديال les TD، وكنخدموا معكم فيهم بزاف ديال les examens وبزاف ديال les exercices، باش هكا تولفوا عليهم وتادابطوا مع les questions وتعرفوا بزاف ديال les techniques اللي تقدروا تخدموهم بهم. وبالنسبة للناس اللي يلاه غادي يلتحقوا بنا، فراه غادي نبداو معكم من الاول، يعني غنبداو معكم من داكشي اللي درنا النهار الاول حتى فين واصلين دابا، وغادي نكونوا معكم ان شاء الله كل نهار باش هكا تتوصلوا علينا وتادابطوا مع داك les modules ديالكم. وبقى لينا اخر module واسهل module اللي هو la géologie générale. هذا ال module ساهل بزاف بزاف، كيعتمد حتى هو على الحفاظه وكيعتمد على الفهم وكيعتمد على ال nucléaire اللي في ال physique. ايه، حيت في la géologie كيعطيك مثلا واحد l'exercice كتكون عليه واحد 3 ولا 5 النقاط، كيهضر غير على ال nucléaire. يعني اللي كنتي ضابط مزيان ال nucléaire في ال physique، فراه كون على يقين انك ما غطيحش دوك النقيطات ديالها. مثلا كيقول لك حسب ليا l'activité ديال واحد ال noyau، هادشي في la géologie، يقول حسب ليا مثلا امتى غرقات هاد ال bateau et cetera. اذا هادشي اللي كاين في هاد la vidéo، نتمنى انني نكون فدتكم ولو غير بشي شويه. شكرا بزاف على الانتباه ديالكم، كنتمنى لكم الخير وان شاء الله كنتمنى لكم validation. الله ييسر لكم و bon courage.